السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة قمر أم سعد. هنا خوتي خواتاتي غادي ندير معكم واحد الكيكة بمكونات طبيعية رائعة كتجي كتحمق. هنا غنحتاجو 4 البيضات من النوع الكبير، كل بيضة كبيرة، الا كانوا صغار ديروا 5. هنا انا درت الموسلي واحد النوعيه فيها الشوفان وفيها الشوكولا وفيها اللوز مخلطه. ها هي كي كتشوفوا، هذا هو اللي درت في بلاصه الدقيق. اللي بغى يدير الدقيق يديرها البنات. انا مادام الكيكه مدخله فيها الشوكولاته واللوز، عندي هذا ما كياكلوا ليا حتى شي حد، قلت نستعملو في هذا الكيك. 200 غرام غادي تعبروا. الا كنتو غادي ديروها بالقمح ولا بالشوفان ولا بالروز غادي تطحنوه على يديكم. غادي تاخذوا الروز حبوب ولا الشوفان حبوب اولا القمح حبوب وغادي تطحنوه على يديكم. 200 غرام البنات. وهنا 200 غرام من المكسرات اللي عندكم. انا درت اللوز والكركاع، ممكن ديروا اللي عندكم البنات. هنا 200 غرام 300 غرام ديال الشوكولا سوداء. 200 غرام غادي نحتاج لها مع الكيكه، و100 غرام غادي نخليها للتزيين. هنا غادي نحتاجوا واحد الكاس الحليب. انا ما عنديش الحليب، درت واحد 3 المعالق ديال الحليب بودره اللي هو نيدو عندنا حنايا تاع الحليب بودره، 3 المعالق، وغادي نخلطو في كاس ديال الماء. وغادي نعقد العجينه بواحد 2 كاس او 2 كيسان ديال دانون مصوص. السكر ما غادي نحتاجش فيه بزاف، هذا حلو. انا غادي ندير هذا الكويس صغيور، يعني 2 معالق ديال سنيده. اللي عنده السكر الاسمر يديرو 2 معالق ديال، انا ما متواجدش عندي 2 معالق ديال سنيده. ها هي ما تفوتوهاش. وبهذا الكاس باش غادي نعبر زيت العود، غندير زيت العود. غادي نحتاجو 2 خمارات حمرين من وزن 7 غرام 7 غرام هي 14 غرام، وواحد لافاني من وزن 7.50 غرام. ندوزو معنا لطريقه الاستعمال البنات. هنا كلشي غادي ندوزو في الخلاط الكهربائي. انا الماكينه اللي بطحن فيها هادشي تهرست ليا، غادي ندوز ديريكت ندير هادشي في الخلاط الكهربائي. اللي كتشوفوا غادي نبداو على بركه الله بالبيض. هانتوما ها البيضه الاولى، غادي نقرب لكم تشوفوا. ها البيضه الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه. من بعد ما درنا دوك 4 ديال البيضات البنات، غادي نزيدو عليهم سنيده، ونزيدو عليهم كاس تاع دانون الصوص، ولا نديرو 2 كيسان في مره واحده ونقصو من الماء. غادي نجرهم معلقه في وسط الماكينه. كي كتشوفوا غادي يتخدموا مع السكر والبيض بحال كيتخدموا بالباطور. هنا مادام بغينا المواد الصلبه تطحن، الا وغادي نسبقوا المواد السائله تخدم. هي الاولى غادي يطلع لينا هذاك البيض مع السكر والياغورت ولا فاني حتى هي غادي نزيدوها. غادي ندير انا واحد النقيطه ديال الزهر البنات. انا كتعجبني الكيكه بالنكهه ديال الزهر، كتجي زاهيه. هنا غادي نزيدو هذيك لافاني اللي قلت لكم، ها هي
وغادي نديرو ديك النقيطه تاع الزهر، وبقى عندي كاع ما لقيتوش البنات. المهم غادي نخدم بلا بي، غادي نطحن هاد المكونات ونرجعوا معكم. بقاو معنا حتى لاخر الفيديو تشوفوا هاد الكيكه كي كتجي. البنات كيف كتشوفوا هنا بعد ما طلعنا البيض مع لافاني ودانون، غادي نحاولوا نزيدوا نص كاس ديال الماء ونزيدوا الحليب بودر. كي قلت لكم درت 3 المعالق. هنا غادي نزيدوا هذاك 200 غرام ديال الميسلي نطحنوها. غنطحنوها ونرجعوا معكم. ها هي زدناها هنايا نطحنوها ونرجعوا معكم ان شاء الله. هنا البنات طحنا هذاك الميسلي ديالنا، غتشوفوا الخليط هو بدا تيعقد معنا. غادي نلوحوا اللوز والكركاع. هانتوما هنا عندي 200 غرام بين اللوز والكركاع. ها هي كي كتشوفوا لحتى هنايا غادي نطحنها ونعاود نرجع معكم تشوفوا القوام كيف ولا. هنا البنات كي كتشوفوا القوام ديالنا ها هو غادي تيعقد. غادي نزيدوا الشوكولا، غادي نزيدوا 200 غرام. عينينا ميزاننا، يعني هذا القياس اللي عندنا تاع الشوكولاته راه 300 غرام معبور. غادي نهزوا جوج القياسات ونخليو قياس. ها نتوما هذا للتزيين، الباقي لحتو هنايا. غادي نطحنو عاوتاني في الماكينه ونرجع معكم. ما بغيتش الصداع تاع الماكينه يبرزتكم في الفيديو، داكشي باش انا كنحاول نوقف الفيديو حتى كنطحن. هنا البنات القوام ها هو كي تشوفوا، ها هو يعني صافي جاهز نديروه. في هنا غادي نعمرو هاد الكويس بزيت العود. مادامت الكيكه صحيه غادي نديرو فيها زيت العود، وغادي ندوزو حتى هي نطحنوها. غادي نطحنوها البنات، نعاودو ندورو هذيك الماكينه ان شاء الله باذن الله، ونرجعوا معكم باش نديرو الخميره الكيماويه من فئه 14 غرام. ها هي كتسنانا. هنا البنات غندوزو نديرو الخمارات بهذا الماء. طحنا ديك الزيت. الكيكه البنات راه كتجي رائعه. انا غادي معكم دقه دقه. راه ممكن البنات هذاك الشكلاط واللوز والميسلي والكركاع كلشي يدار في مره واحده حتى كتبقى لكم الزيت والخماره هي الاخر. غادي نسد عاوتاني قبل ما باش ما ننساش، قبل ما نسد غادي نحاول ندخل هذيك الخميره بلا سباتول، ندورها تنزل لتحت. كي عرفتوا الخميره راه دغيا تطير، باش ماشي لا دارت الماكينه تلصق في قنت وتبقى قنت ما فيهاش. ها نتوما البنات ها هي. هنا الا بان لكم القوام شويه جاري راه غتزيدوا فيه شويه ديال التكيك ديال القمح، ما غتزيدوش الدقيق الاخر البنات. انا غندورها في الماكينه ونزلها معكم في الاناء، ماشي في الاناء اللي غيدخل الفران، لا غنزلها معكم في اناء نحركها قدامكم باش تشوفوا القوام. عاد نزلوها في الاناء اللي غيدخل الفران. الاناء اللي غيدخل الفران اما ديروا ليه البابي كويسون اولا
غادي يدهنوه بالزبده وترشوه بالدقيق. ولا ما كانش كيلصق فالكفايه انكم تدهنوه بزويته او زبيده. هاد الكيكه كتجي روعه مما كان. غادي نزيدوها واحد الدوره في الماكينه ونرجعوا معكم تشوفوا القوام ان شاء الله. البنات هنا غادي ننزل معكم هاد الكيكه، ها هي كملتها، غادي ننزلها معكم هنايا. شوفوا القوام، كيكه كلها فيتامينات كلها. يعني انا يمكن فوتت من الماء شويه، داكشي اللي فوتته بالماء راه غادي دابا نزيدو شي 2 معالق ديال الدقيق القمح بالنخاله. ونعاود ندورها هي بلا سباتو وندوزها ان شاء الله. انا كنوجد هذا الشيء والفران كيسخن على درجه 250 حتى تنخشي الكيكه وتنقصها لدرجه 180 او 200. ديك الساعه عينينا ميزاننا ما تنحلوش على الكيكه البنات نهائيا، ما كنحلوش عليها. هانتوما القوام البنات، هادشي بقى فيا نخليه في وسط حيت كلها لوز وكركاع كي شفتوا البنات. هانتوما البنات، ها هي بعد ما غنزيد هذاك شويه ديال دقيق القمح. البنات راه عينيكم ميزانكم، يعني كي تتكون الكيكه القوام ديال الكيكه كي غادي يكون هذا. هانتوما قلت لكم راه 2 معالق ما غتفوتوهمش، والقوام ها هو ولا متهيئ باش نديرو الكيكه في الفران. غادي نجيبو لومول ان شاء الله ونديروها فيه. كي شفتوا البنات انا هنا غادي ندهن لومول ديالي بزويته العود. ها هي ندهنو من الجناب ومن كل شيء باش ما تلصقش ليا الكيكه. ونرشها بشويه ديال دقيق القمح. هنا البنات قلت مادام باقي عندي هاد الميسلي، قلت علاش ما نرشهاش بهذا الميسلي كي كتشوفوا ويجي لتحت يجي زوين. كنت غنمشي نرشها بالدقيق، انا عندي هاد الميسلي اللهم نرشها به. هانتوما وميم طون تيجي مبهج وباين. هانتوما البنات ها هي، ومن بعد غادي نزلها في لومول كيف كتشوفوا. حاولوا تهزوا يديكم ملي تكونوا كتنزلوا الكيكه البنات دائما باش تفرغ من الهواء. غادي ندخلها كي قلت لكم من الفران. دابا راه دايره على درجه 250، راه غادي يكون سخن البنات. غادي نقصو على درجه 180 وندير الكيكه ديالنا في الفران ونخليها طيب على خاطرها. ما كتشدش طياب بزاف
لان ما فيهاش دقيق كتير. ومني طيب غادي نخليوها حتى تبرد، عاد نديرو لها الناباج ديالها، حيت الا كانت سخونه ودرنا ناباج د الشوكولا كيدوب ما كيلصقش. ها الكيكه ديالنا غادي ندخلوها للفران وغترجعوا معنا من بعد من يطيب ان شاء الله باذن الله. هنا البنات غادي ندوزو نصايبو الناباج. الكيكه ها كتبرد، انا ممكن راه تفكات، ممكن غادي نقلبها في شي طبسيل فين ندير لها التزيين. هنا كي قلنا كيخلينا داك 100 غرام اولا 150. المهم انا حاولت نقسم هذاك الشوكولات، اللي بغى الشوكولات كتير ممكن يزيدوا. غادي ندير كاسرونه وغادي ندير فيها الحليب والزبده يذوبوا هما الاولين، عاد نلوح عليهم هاد الشوكولات. كي شفتوا البنات الكاسرونه كتكون من النوع الثقيل، من النوع الجيد باش ما تتلهبش لكم الناباج ديالكم، ما يتلهبش لكم. انا هنا غادي نخدم بنيدو. شفتوا الكاس عمرته بالماء وغادي ندير هنا 3 المعالق تاع نيدو. ما بغيتش ندير الحليب كيجي رائع البنات. وغادي نحركوه هانتوما. وبالكم نزل البنات راسو بوحدو نزل، هي ما يكونش الماء سخون باش ما يكورش ليكم. ولا بقات شي حاجه مكوره راه كتحل في العافيه. غادي نزيد عليها واحد 2 معالق ديال الزبده البنات. ها هو غادي ندوزو للكاسرونه. نزيد شويه الماء باش نشلل الكاس. كي قلت لكم الا بقات شي حاجه ما دابتش راه في العافيه كتذوب. غادي نزيد واحد 2 معالق تاع الزبده على الحليب. البنات الزبده اللي كنستعمل الحلويات هي هذه تاع لو بون لي. الا ما كانتش متواجده البنات راه كندير ديال البواطه كي كتشوفوا. ها هي غادي نقطع منها 2 ديال المعالق ونلوحهم على الحليب. ها نتوما البنات انا قطعت الطرف الاول جهد معلقه. مادام الزبده قاصحه انا عينيا ميزاني. نتوما اللي عنده الزبده تاع على الضغط هذيك غادي يمكن يخدم بها بكل حريه ويزيد معلقه محسوبه. هنا البنات غادي ندوزوها للبوطه حتى تذوب الزبده مع في داك الحليب، وبقاو معنا حتى نزيدو عليها الشوكولات. ملي كتذوب الزبده في الحليب غادي نزيدو عليها الشوكولات. ما كنديرو لا سكر كلاصي لا سكر عادي لا حتى شي حاجه، هكا غادي نخدمو بالحليب والزبده والشوكولات. الزبده ديالنا كتذوب وحنا كنقطعوا هاد الشوكولات المرصويات صغار هكا. نبقاو معاهم حتى نقطعوهم كاملين مرصويات صغار باش يسهلوا علينا في الذوبان، ما يشدوش لينا وقت طويل. وهانتوما معنا خوتي من بعد ما قطعنا داك الشوكولات كي شفتوا راه ملي بدينا كنصايبوا الحلوه الشوكولات مخرجاه من الثلاجه. الشوكولا نوار، الشوكولات الاسود كي قلنا هو باش خدمنا الحلوه، هو اللي باش غادي نزينو. هو اصلا راه بدا كيذوب. غادي نحطوه على جانب ونحاولوا نقلبوا الحلوه البنات. الحلوه حتى تتبرد كي قلت لكم، الحلوه حتى تبرد عاد كنقلبوها في الاناء اللي بغينا نقدموها فيه. ممكن تقدموها في الاناء فاش طيبتوها، ماشي بالضروره
نديرها في شي اناء اخر، ماشي بالضروره البنات. انا مادام مني تحركات هانتوما البنات كي كتشوفوا، ها هي جات رائعه. شفتوها البنات كي جات كتشهي، واخا مازال ما كملاتش. ها هي دابا غادي ندوزو للتزيين ديالها. من بعد ما غادي نلوحو هذاك الشوكولات في الزبده والحليب اللي سخنوا البنات، غادي نحاولوا نلوحو هاد الشوكولات كامل في مره واحده ونحركو. ولكن البنات عافاكم العافيه تتكون مهيله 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 بزاف، كنوصيكم العافيه كتكون مهيله. هنا غادي نحاول ندورو هنا في هذا الحليب، غادي ندورو في الحليب راه غادي يذوب بلا ما نردو العافيه. حتى الا بقات ليا شي حاجه اللي ما دابتش عاد ممكن نردو العافيه. كي كتشوفوا البنات ها هو راه كيذوب. البنات الا جاكم خفيف راه كتزيدوا الشوكولات، جاكم ثقيل كتحاولوا تزيدوا زبيده. ونبقاو هكا على التحريك بدون توقف حتى كيذوب الشوكولات كله. نتوما معنا الى الاخير ان شاء الله. هنا البنات باقي عندي خفيف، ما حدو خفيف غادي نحاول نفزك. انا كلشي كيبغي ليا الكيكه فازكه، غادي نحاول نثقو بهاد الكيكه هكا بالعود ونحاول نفزكها شويه، عاد نعاود نتقلو باش نزين به من الفوق. هانتوما البنات كي كتشوفوا هو راه سخون والكيكه بارده. هنا غادي نخليه يشرب ونزيد هنا الشوكولاط باش يبقى ليا نقاش. غادي نخليه يشرب ليا هذيك، غادي ندوز. شفتوا ها هي غادي ندير الشيته ونحاول ندوزو للجناب. كي كتشوفوا البنات راه الكيكه ملي كتكون فازكه كتجي ولا اروع. المهم حنا راه غير خسر لينا الطبسيل من بعد غادي نمسحوه. باقي تابعنا الزواق وباقي تابعنا يخسر الطبسيل وماشي مشكل. المهم هو النتيجه من بعد.
نتقلو دابا الناباج ديالنا شويه. دابا بينا نتقلو الناباج. الا بقى الناباج البنات عندكم غتقديو به شحال من حاجه. هانتوما البنات نتوما البنات الا بغيتو ديروا القياس غادي تحاولوا ديروا واحد 90 مليلتر ديال الحليب، غير الحليب العادي، ما ديروش كاع الحليب نيدو. انا كنبغي نخدم بحليب نيدو بزاف. الا كان ما متواجدش عندي هي باش ندير الحليب العادي، حيت كيعطي واحد البنه وواحد النكهه رائعه. هنا كندوز العافيه مهيله وكندوبو. البنات خذوا الشوكولا نوار اللي يريحكم، انا كنخدم بهذا، نتوما خدموا بالشوكولا نوار اللي يريحكم. كاينه نوعيه جيده على هذا ممكن تخدموا بها ماشي مشكل. المهم هو النتيجه كي تنقولوا. ونبقى هنا كنقلب وغادي ندوز العافيه مهيله لان برد الحليب مع الزبده بردو. هنا البنات بعد ما ذوبنا داك الشوكولاط ديالنا هزيت قياسي انايا لان درتو كتير وخلطته مع واحد كاس تاع دانون السوس. باش يتقل ليا ما يسيحش ليا مع الجناب لانني بغيت نزوقو من الفوق بشويه ديال الكركاع. نتوما ممكن تزوقوه باش ما بغيتو البنات وميم طون كيتكسر اللون ديالو ما تيبقاش قهوي لان شفتو هكا درناها قهويه. حنا البنات كنحاول نسكبو نمسحو هاد الدنيا بحدا. نقرب لكم هانتي تشوفوا ورانا باقي عندي الشوكولات راه ممكن نزين به من الفوق، ندير فيه داك الخطوط بحال ميلفوي. البنات غادي نستعمل الشيته لان غادي ندوز الجناب. نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. حقيقه تستحق التجربه، كتجي رائعه البنات، كتجي غزاله ولذيذه وصحيه. كي شفتوا السكر ممكن اللي ما باش يدير السكر راه ما يديروش البنات، كلوا منها تتشبعوا. هانتوما البنات السواق تاع الجناب. كنحاول ندخل هذاك الناباج لتحت الكيك باش كتجي لازقه مزيان.
كندوزو نمسحو ليها الجوانب ديالها دقه دقه بالقاعد كتشوفوا، ونستمروا هكا حتى نقيو الاناء فاش غتقدم. هنا البنات كي شفتوا بعد ما نقيتها غادي نحاول نزينها بهذا الموسلي ونلوح عليها شوي ديال الكركاع. هذا الموسلي البنات راه عندي وما تيتكالش، ولكن دابا غادي يتكال. هانتوما راه فيه اللوز وفيه الشوفان المهم البنات هاد الكيك. هانتوما البنات كنحاولوا نضغطوه بالجوانب. انا حالفه تنسالي هاد البكيه على هاد الكيكه، ولكن كتجي ولا اروع. انا باقي غنزيد شويه الكركاع البنات. كي شفتوا البنات ها هي باقي كي قلت لكم غادي نزيد كريكيعات. كي شفتوا البنات عندي هنايا الكراميل شاريه، ها هو غادي نحاول نزين به. عاد نحط الكركاع باش يلصق ليا فوق منه. مني غادي نحط هاد الكركاع غادي نعاود نحط ندير فوق منه الشوكولا. هنا كنزين بالكركاعات صاينات، ها هما نص كركاعه. هاد الكيك البنات كيجي رائع، نتمنى تجربوه. قصه وحيده غادي نزيدها عندي. ها هي زيدها هنايا. زيدو كاع حنا كاع ما نقتصدو كاع. نديروها كي قال هذاك كانت كوبي. ها هي نحاولوا نغطسو مزيان الكركاع باش يلصق، وغادي نزينوه بالشوكولا. انا الشوكولا ديالي اللي صايبت ها هو باقي ما عقدش، باقي بغيتو يعقد اكثر من هكا. زيت منه غير القياس اللي زينت به، باقي ما حطوه برد وهو يعقد. غادي نزين بهذا اللي شاريه، هذا شاريه كنصايب به الكلاص. ها هو راه حتى هو يجي في التزيين. هانتوما البنات كيجي رائع.
وهكا كنستمروا من الجوانب كتبان. كتحاولوا دوزوا هذا شوكولا فوق الكركاع، راه كيعطي واحد المنظر عجيب البنات. وبهكا غادي نكونوا وجدنا هاد الكيكه ديالنا. وكنتمنى من الاخوات الكرام يجربوها. هانتوما خوتي، بانت لكم شي حاجه ما لاصقاش غادي تلصقوها هكا بهادي، وتحاولوا تمسحوا الجناب كيف قلت لكم. البنات اللي عنده ما زهر غادي يمسح الجناب ديال الطبسيل بماء الزهر. والى هنا غادي نكون ساليت هذا الكيك ديالي الرائع الجذاب الخلاب اللي جا كيحمق. وغادي ندخلو للثلاجه يبرد ونرجعو معكم تشوفوه. وانا كنقطعو مع كويس ديال اتاي ان شاء الله باذن الله. دخلوا للثلاجه او المجمد. وهنا البنات كي كتشوفوا كيكتنا هي بردات، ها هي موجوده للتقديم ان شاء الله باذن الله. كي كتشوفوا وجدناها مع بريريد ديال اتاي، ها هو مشحر مسوس. درنا اتاي مسوس لان هي راه غنيه ونقطعوا معكم الكيكه تشوفوها معنا. كيكه جات اروع. انا راه درتها في الكونجيلاتور باش تبرد دغيا. ها نتوما كي كتشوفوا البنات، ها هي كي كتشوفوا راه طايبه مشفجه رائعه. يعني ها نتوما البنات كتجي رائعه اروع مما يكون، مشفجه يتشهاها الكبير والصغير. والتقديم ممكن شفتوا البنات الطرف الاول مشى. هانتوما مشفجه راه فازكه هذه كتجي رائعه، تستحق فعلا التجربه. ما تبخلوش علينا باللايكات وتفعيل زر الجرس. هانتوما رطبه وهشه كيبغيوها كبار وصغار. كيف قلت لكم اخوتي ما تبخلوش علينا بالاشتراك. اللي عجبته القناه واللي قديم في القناه مرحبا به، واللي جديد حتى هو مرحبا به. ما تنساوش تفعيل الجرس مع اللايكات. وشكرا لكم، احبكم في الله. مع السلامه الى الوصفه القادمه ان شاء الله.